السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ديليس أم أنس في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم وصفتنا خفيفة ظريفة وتجي بزاف بنينة. اليوم خيرت لكم وصفة تاع les donuts، وبالأحرى ماشي أنا اللي خيرتها، بنتي جوري هي اللي خيرتها، راهي مهبلتني من وين تقولي ماما ديري لي donuts ديري لي donuts. ويعني راه جاي الصيف وكاع نبغوا ندوهم هكا معنا البحر، التحويسه، ما خرجه هكا. وصفه بزاف سهلة، قعدوا معايا نروحوا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. وقبل ما نبدا نقول لكم لا تشوفوا اول مرة في القناة دير abonner وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد ان شاء الله. نبداو بسم الله على بركة الله. وصفتنا فيها زوج حبات بيض كاملين، كاس حليب دافي، زوج ملاعق تاع زبدة دايبه، عندي قرصة تاع الملح ونضيف لها ملعقة كبيرة تاع خميره الخبز وزوج ملاعق كبار تاع السكر. نروحوا والفرينه طبعا. نروحوا مباشرة لطريقه التحضير. اول حاجة نحط كاس تاع الحليب تاعي دافي، نزيدو عليه ملعقة كبيرة تاع خميره الخبز. نسيت ما ذكرت لكمش الكيس تاع الخميره تاع الفرفاره، يعطيها خفه الوصفة تاعنا. هنا نزيد عليهم زوج ملاعق تاع السكر، سكر عادي، ديك كمرحلة الاولى، ونحركهم مليح بال fouet. ندوبو هنا غاية هذاك السكر مع الخميره. من بعد نضيف عليه باقي المقادير. هنا عندي زوج بيض كاملين مع زوج ملاعق كبار تاع زبدة دايبه. نحرك ثاني كلشي مع بعض. نزيدو ثاني قرصة تاع الملح، ونضيفو ثاني هنا la vanille. La vanille غير باش تروح لنا ديك الريحة تاع البيض، ملعقة غير صغيرة. هنا نبداو نزيدو في الفرينة. غادي نحط الكاس الاول، نزيد معاه sachet تاع خميره الحلوى. قلت لكم ال sachet تاع خميره الحلوى تعطيها واحد الخفة، les donuts تاعنا يجوا بزاف خفاف. نحرك هنايا، زدت الكاس الثاني وغادي نزيد الكاس الثالث ونشوف. هنا حطيت انا 3 كيسان تاع الفرينة، الكاس الرابع مازال ما درتهش، وعلى حساب تشوفوا نتوما هنا الفرينة تشرب لا ما تشرب. كيما انا هنايا ما غاديش نزيد لها كاع كاس، غادي نزيد لها غير شوية. خلوها هنا تقريبا زدت غير ربع كاس، ما زدتلهاش. سما عندي 3 كيسان وربع كيما هكا. خلوها شوية تلاصق باش ما تجيش معجنه، تجي العجينة تاعنا خفيفة. هنا لميتها كما قلت لكم، دات لي 3 كيسان تاع فرينه وربع، ماشي بزاف. نغطوها كيما هكا ونخلوها تخمر. شوفوا هنا بعد ما خمرت لي العجينة، شوفوا كي ضاعف الحجم تاعها هكا، ديكازيها كاع ونبداو نحلو فيها. هنا بعد اللي حليتها كيما راكم تشوفوا، ما تحلوهاش رقيقه بزاف وماشي غليظة ثاني بزاف. عندي هنايا الطابع تاع les donuts، ولا تنجموا ديروا اي طابع كيما هكا. هنايا كنت مقصت papier cuisson كيما هكا مربعات باش نحط فيه. ها هي حبه تاع الدونات، ونحطها directe فوق هذا ال papier cuisson اللي وجدته، ونستفها هكا في ال plat ونخليهم يخمروا. هنايا بعد ما خمروا لي les donuts بديت نقلي فيهم. الزيت شعلت عليه، خليته حمى مليح، من بعد نقص له. كي نبداو نقلو في les donuts نقصوا له شوية هكا باش يدخل لهم الطياب الداخل وما يجوناش معجنين، يعني يتحمروا من الفوق والداخل يقعدوا معجنين. نقعدوا نقيسوا عليهم هكا في الزيت حتى تنتفخ الحبة تاعنا وتتحمر، ونحطوها على جهة. والزيت يكون صافي ماشي قالين déjà به من قبل، ويكون تانيك بزاف، ما يكونش قليل، يعني قليل. شوفوا هنايا بعد اللي طيبتهم كاع درتهم كيما هكا في اي حاجة باش ينشف الزيت تاعهم، le papier cuisson. شوفوا كي جاو انتفخوا، جاو ما شاء الله. نخليهم يبردوا وينشفوا، من بعد نروحوا للتزيين تاعهم. هنا جات جوري تعاوني، قالت لي غير انا اللي نعاونك، قلت لها ارواحي. وهنا حبات قالت لك ديريهم لي وردي، درتهم لها على حساب قسطوها. هي شدي دخلي غاية، دخليها غاية، برافو. هي رفديها، ما تاكليش الشيكولا، رفديها. هي رفدي، برافو. هي خليها تقطر هكا، برافو. هي حطيها، برافو جوري. هي صاي خليني انا نكمل دروك. انت حبه ونزيد انا حبه، نزيد انا حبه، واه وانا موراك حبه، صح. ها شتي كي ندير، نديرو هكا، واه قاري. هيا هاكي، هيا هاكا، هي صاي رفدي، هي خليها تقطر، هي حطيها، برافو. هما les donuts تاعنا راهم واجدين، وصفتنا راهي واجدة، ما خليتهمش ينشفوا كاع من الشوكولا، وجيت نقسمهم لكم باش تشوفوهم شحال جاو طريين وجاو بزاف بزاف بنان. نقول لكم جربوهم وان شاء الله تنجحوا فيهم. نبقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير، نتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديدة ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم، سلام.